شكو؟ بابا، وانا قاعد اغسل الماعين انجرح صبعي بالكاونتر. والله تعاي بابا، تعاي تعاي تعاي. لا، سهلة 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 سهله. صار لي اكثر من مرة اتعور بالكاونتر. اي صدق بابا، متمثل الكاونتر، ترى حتى ذاك اليوم انجرحت بيه. بنتي، منين ابدله انا؟ منين الفلوس بابا؟ مو تدرون بيا مو عندي فلوس، منين ابدله؟ بابا، شوف لنا واحد حتى لو بالاقساط، حلو ومرتب. بابا، منين اشوف لكم ها، شكو بابا؟ ها بابا، شكو؟ عوفوا لي، تذكرت فد شي، خليني اروح ابدل واجيكم على السريع. يلا بنات، انا بدلت وجاهز، امشوا نروح، مسوي لكم مفاجاه، امشوا. وحتى حل مشكلة ال sink توجهنا لمكان نشتري من عنده ال sink. احنا الآن وصلنا وين؟ وصلنا تقاطع السفراء، باتجاه وين؟ باتجاه حي التحدي. طلعنا قبل وبعد قبل، وشوفوا ويانا العنوان. وهنا وصلنا وين؟ معرض النوارس، وكان ندخل له. يا الله، السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. حبيب قلبي، اريد من عندك كاونتر الهذن البنوتات الحلوه، لان خطيه الكاونتر اللي عندهن بالبيت شلع باب قلبهن. اتصور يومية وحده بيهن مجروحه، راح اكمشه واشمره بالزباله. ليش حبيبي انت بالقديم؟ جيبه ونفصل لك واحد جديد بمكانه. وهنا قررنا ناخذ اكثر من حاجة من عندهم، مو بس كاونتر، لانه الاقساط مالتهم مختلف تماما بالاسعار وبالتخفيض. فقلنا يلا اختاروا اللي يعجبكم، ما دام هذه فرصة وماكو هيك اسعار مناسبة، خلينا ناخذ اللي تردونه. قلت لهم اختاروا وشوفوا المتانة شلون قوية، احسن من الكاونتر القديم. واشترينا، جاي يسوي لنا وصل بيه. وهنا بنتي تبارك جابت تحفية، قالت اريدها، قال هذه على حسابي. تحياتي لكم.